السلام عليكم مشاهداتي الكريمات، مشاهديني الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا رب العالمين. مشاهديني الكرام، أبطيت عنكم نظرا للظروف ونظرا للوقت. والله أنا توحشتكم صراحة، ورجعت لكم اليوم بوصفة جديدة ومفيدة إن شاء الله، نتمنى تجربوها كاملين. هي الوصفة هذه ما تخسر عليكم شيء إن شاء الله، ما عندها تأثير سلبي. نحاول ما أمكن دائما ننتقي والله ننقي لكم والله نجيب لكم الوصفة اللي هي آمنة ما شاء الله تبارك الله. مشاهديني الكرام، جبت لكم اليوم مكون الكثير من الناس يعرفوه، وموجود متوفر في جميع المدن ما شاء الله. الله يقوي الخير إن شاء الله، متوفر عند الناس كاملين في أي مكان عندهم هذا المكون. فقط خاص الناس يعرفوا أهميته ويعرفوا عنه. مهم ياسر من المسائل المهم في صحة الإنسان، ومهم جدا جدا ما يمكن نستغنى عنه، والطافلات بالأخص ما يمكن لهم يستغنوا عنه. هذا المكون اليوم اللي نتكلموا عن فايدة من فوائده، الفايدة اللي احنا ضريك محتاجينها في ذا البرد، ومحتاجينها الناس الكبار، محتاجينها الناس اللي التركة الصغيرين، ومحتاجينها ياسر من الناس صراحة في هذا الجو اللي بارد. يا ربي حامدينك وشاكرينك. هذه المكون هو زرعة الكتان. عندنا احنا نقولوا زرعة الكتان في الصحراء، ينقالوا زرعة الكتان، بالعربية ينقالوا بذور الكتان. بذور الكتان هذه الطافلات ترى هي لكم ما تحقروها، وراهي لكم مفيدة جدا جدا جدا، مفيدة حتى في المصران، في ياسر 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 ما شاء الله. هي مفيدة وتوف، قال عنها مكون تبارك الله وما عندها آثار جانبية ذكية. هي غير اليوم الطافلات نتكلموا عنها. هذه زرعة الكتان هي صديق صديق صديق، وهي تقضي على شيء قالوا الكحة والسعال اللي ينتج عن البرد. ما شاء الله ما شاء الله، هذه زرعة الكتان تقضي عليهم ما تخليهم ما شاء الله. علاج 100% علاج ما شاء الله، علاج للسعال الكحة ما تخليها عن تجربة طافلات. كاين بعض الخطرات والناس يقبضها برد، يمكن له دير وصفة اللي تعود عندها تأثير سلبي. إذا كثر منها الإنسان تعود تعدل له حبوب، والله تعدل له حساسية، والله تقندي كيف نقولوا احنا يقندي، تعدل له يقندي. كيف ياسر من المستحضرات نعدلوها على حساب الكحة، وتستقى تعدل لنا مرض ثاني ما كنا نعانو منه. إنسان يعود عنده سوء الهضم، والله يعود عنده شيء وتأثر عليه ذيك المسألة اللي نعالج بها الكحة. هذه الطافلات صدقوني زريعة الكتان ما تخسر فيه ما شاء الله، ما تأثر ما عندها تأثير سلبي. هي تبارك الله رحمة من الله أعطاها لنا ما شاء الله. هي هبة أعطاها لنا مولانا تداوي الكحة بشكل سليم، وما تخلي الإنسان يتعرض للحساسية، ولا تخليه يتعرض لشيء بعد على حسب استعمالات الناس اللي عملوها واللي ما قالوا عنها تخسر شيء. يكون عنها منين يعود إنسان في الكحة عنها تعالج الكحة بصفة نهائية، وما ترجع لك الكحة. الطافلات هذه زرعة الكتان ديروها وصفة 3 أيام 4 أيام سيمانة مولا صاي لا يفتصل مع الكحة. ما تلات لي ذيك السعال وذاك البرد اللي ما يخلي التركة الصغيرين يرقدوا في الليل يباتوا يكحوا. والله إنسان كبير يبات يكح اللي تأثر عليه وتوجعه
توجعو كرشو من الكحة ويوجعو ياسر من جسده، يوجعو بسبب الكحة، وتدهور صحته قباله بسبب الكحة، يكح الليل ويكح النهار. هذا المكون طافلات صدقوني عنه فتبارك الله يقضي على الكحة بطريقة زينة ما شاء الله، وبطريقة اللي هي زراعة الكتان، ما هي حارة، ما هي مرة، طعمها زين ما شاء الله، ما يخسر شي، ما هي مقبثة، ما تعدل لك شي عنها، طعمتها شينة والله، ريحتها شينة والله، شي ما شاء الله ما شاء الله، ريحتها معتادة، طعمها معتاد، تنشرب بالطريقة اللي تعدل بها هي عنها. تجيبيها من عند العطار، تجيبها من عند العشاب، تمشي عند صاحب الأعشاب اللي يبيعها وتشريها، وتجيبيها للدار وتنقيها من الطفيليات اللي فيها، وفيها العودان، وفيها ياسر من البذور اللي ما هي منها، تحيدي عنها ذاك الشي كامل اللي فيها، تصقليها وتغربليها قبالة حتى لين ما تقعد فيها شي. ومنين تغربليها كيما تشوفها هي دركتي زرعة الكتان، تقبضيها تجيبيها تعود ما هي منقية، تنقيها، ومنين تنقيها وتصلحيها تجي تطحنيها في الطحانة، وتعود بذا الشكل اللي هو راعيها مطحونة. وعقب منين تطحنيها هذه ضركتي هي ما هي منقية وما هي مطحونة، تقبضيها وتنقيها وتطحنيها تصبح كذا الشكل اللي ذا هو. ومنين تطحنيها تعود واجدة عندك، منين تعودي ديري قهوة ولا فطور ولا نسكافيه، عوض ما ديري نسكافيه ديري الشخص والله واخا قاع ما وفقت وجبة ذكية يعود الإنسان اللي هي يرقد يعدلها. تقبضي كاس بهذا الشكل، تحضري كاس، منين يعود الإنسان اللي يرقد والله شي والله توا الكحة ذاك التوي الكح، تقبضي ملعقة كبيرة منها والله ملعقتين، ما تخسر شي، تقبضي منها ذا القياس اللي ذا هو قدر ملعقتين كبيرتين في كاس، وتصبي عليه الحليب حامي فايض. ومنين تكبي عليه الحليب فايض بالشكل اللي ذا هو تخليها لين تبرد، كل ما بردت كل ما اختارت، وكل ما اصبحت متجانسة مع الحليب تخليها لين تعود ليه تبرد بشكل تعود لها حد انها دافية تنشرب، ويشرب هذاك الانسان اللي قابض السعال بحول الله وقوته سوف يشفى من السعال بصفة نهائية. هذا هو الطافلات. طولت عليكم الفيديو، ولكن قصد الجميع يستفاد من الطريقة، وقصد الجميع نتمنى عنكم تعودوا عرفتوا الطريقة كيفاش، وبذي الطريقة تستعملوها، ونتمنى لكل مريض فيه السعال عنه ان شاء الله يشافي مولانا. احنا ما عندنا ما نعدلو، عندنا الاسباب وذاك الشي كامل على مولانا، ولكن انا نعطيكم وصفة ما عندها تأثير سلبي، وهذه زينة في الكحة لأن قلنا عنها طعمتها ما هي مرة يشربوها الناس الكبار اللي ما يقدوا على شي مر وما يقدوا على شي حامض وما يقدوا على شي مالح، ويشربوها التركة الصغيرين لأنها ريحتها ولا طعمها في متناول الجميع. طعمتها زينة تبارك الله، ما هي حارة ما هي مرة، ما ريحتها ما عندها ريحة، عديمة طعم تقريبا، وعديمة الرائحة، ما يكيف المسائل الثانية. مشاهدينا الكرام، اتمنى تكون افدتكم ووني بكم، وإذا عجبكم الفيديو مشاهديني الكرام لا تبخلوا عليا باشتراكاتكم وتعاليقكم الإيجابية، وإن شاء الله إلى فيديو جديد ومفيد بحول الله.